الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا على ان رئيس الحكومه تيقول لكم الا بغيتوا ترجعوا للحياه العاديه الطبيعيه لابد عليكم ما تاخذوا الجرعه الثالثه. بغيتوا السياحه والاقتصاد والحياه الاجتماعيه تنتعش لابد عليكم كذلك ما تاخذوا الجرعه الثالثه. بغيتوا تدخلوا البلاد ايها المهاجرون او الجاليه المغربيه بدول العالم لابد عليكم بالجرعه الثالثه والاختبار السلبي. خلاصه القول في هادشي كامل ثالثه نابته وكملوها مجملوها. قال لكم على ان كاع الناس اللي جلسوا معاه في الطاوله ديال الحوار داخل قبه البرلمان كلهم راهم واخدين الجرعه الثالثه والثالثه نابته. هذا هو الموضوع ديال اليوم خوتو الخواتات. الا ما خديتوش الثالثه وقيل مستقبلا غنشوفوا على الصعيد الوطني عقوبات قانونيه كما طبقتها السلطات المحليه بمدينه الناظور. هل ممكن نطيحوا في هذا الفخ هذا؟ مع العلم كنشوفوا الدول الاوروبيه كتحذف او لا تزيل العديد من القيود وكترجع الحياه الطبيعيه او شبه الحياه العاديه الطبيعيه. خوتي الخواتات البارطاج لي لايك على اوسع نطاق والمشاركه في القناه. اللي بغى يشارك مرحبا واللي ما بغاش يشارك مرحبا به يا الخوت، حنا ولاد الدار الكبيره. وندخلوا في صلب الموضوع خير الكلام ما قل ودل. شوف معايا الفيديو التصريح ديال رئيس الحكومه ونديروا عليه واحد التعقيب او لا توضيح بالنسبه للخوت والخواتات اللي ما بغاش يفهموا وفهم الفهم. تحياتي لكم. الاستباقيه اللي اتخذت في الوقت ديالها، وكذلك انه هذا المعمل وهذا المركب الجديد اللي غادي يكون ديال الصناعه ديال لي فاكسان ان شاء الله حتى هو شيء جد ايجابي. الكل يشكر الاطر ديال وزاره الصحه وكذلك الداخليه على العمل الكبير اللي كتقوم به، والكل كذلك يعترف بانه كاين اشكاليه في في الاقتصاد ديالنا وفي الترويج ديال السياحه واللي كيمشي مع السياحه. واليوم باش يعاودوا هذا القطاع ديال السياحه ويعاودوا لي زارتيزم يتحركوا الناس تحركوا الاقتصاد ونعيشوا واحد العيشه اللي هي طبيعيه نوعا ما في المستقبل، لا بد من الجرعه الثالثه. راه الاخوان كلهم اللي كانوا اليوم في حول هذه الطاوله عاملين الجرعه الثالثه، لانه خصنا نحافظوا على الصحه. وكانه وزير الصحه قال بانه في هاد الناس اللي كيتوفاو كلهم في هذه الامراض 0.09% هي عامله اللي عامله الجرعه الثالثه. فهادو كلهم اللي كيتوفاو يلاه اما ما عاملينش الاغلبيه ولا عاملين الاولى والثانيه وتوقفوا. فلهذا الجرعه الثالثه راه هي غادي تحمينا وغادي تخلينا انه يمكن لنا نخرجوا لسميتو. وحنا الحمد لله غادي مع الاحزاب السياسيه مع لي زولي ومع هذا غادي نقوموا بواحد المجهود كبير ديال التواصل باش المواطنين يعرفوا الاهميه، لان خصنا نتعاونوا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ايها المشاهدين الكرام مرحبا بكم مره اخرى في فيديو جديد موضوع جديد مع فيصل المدن في قناه فيصل برشلونه. الاخوات والخواتات كما شفتوا معايا بدايه الفيديو رئيس الحكومه قال لكم وجع اللسان ديالو الا بغيتوا ترجعوا للحياه العاديه الطبيعيه. والرابط ديال الخبر نخليك بطبيعه الحال في اول تعليق. لابد عليكم ما تمشيو تاخذوا الثالثه والثالثه نابته، وهذا بحد ذاته ضغط على المواطنين باش انهم يمشيو ياخذوا الثالثه. ما بين قوسين سعاده الرئيس، هذا ميساج لسعاده الرئيس. كنشوفوا على ان ملك البلاد محمد السادس جاء اللسان ديالو قال على ان المهراز اختياري وليس اجباري على ارض الواقع. هذا مرحله. رئيس الحكومه السابق العثماني قال على ان المهراز كذلك اختياري وليس باجباري. هذا دوزناه كذلك. جيتي انت سعاده الرئيس اللي هي المرحله ديالك هذه وكنشوفوا وقلتي لنا، وعندي الفيديو ديالك مش جايب لما طلعوا دابا راه طلعتوا العديد من الفيديوهات، قلتي وجا اللسان ديالك على ان المهراز اختياري وليس باجباري. ولكن حاليا سعاده الرئيس كنشوفوا هناك تعسفات في قضيه اخذ المهرزات
في اي مرحله كنشوفوا على انك وانت والوزراء والعديد من السلطات المحليه تيقولوا لنا على انه ضروري من الجرعه الثالثه الا بغيتوا ترجعوا للحياه العاديه الطبيعيه. علاش هذا التناقض من بعد ما كنشوفوا الاتحاد الاوروبي او بعض او شبه دول الاتحاد الاوروبي كلهم رفعوا العديد من القيود ورجعوا للحياه العاديه الطبيعيه بطبيعه الحال. كذلك ايها المشاهدين الكرام، شفنا كذلك هناك قرارات تعسفيه في وجه الجاليه او المهاجرين المغاربه المقيمين بدول العالم. 6 مليون ديال المهاجر، هذه الاحصائيات اللي كاينه. دخلت عليكم بالله، دابا الانسان ما يمكنلوش يدخل لبلادو الا ما كان داير الجرعه الثالثه، يعني الاولى والثانيه والثالثه، وكذلك ما يمكنلك تخرج من البلاد الا ما كنتي داير الثالثه. واش هذا قرار صائب في نظركم وفي نظر المهاجرين، في نظر المواطنين، في نظر الحكومه؟ واش هو قرار صائب باش ان الناس تقولوا لهم ما تدخل البلاد تدير الثالثه؟ يعني فين هي فتح مجال الحدود، ماشي الحدود، المجال الجوي. شفنا على ان المجال الجوي اللي تحلنا 7 فبراير، وهناك نقاش كذلك في قضيه فتح المجال البحري مع ايطاليا وفرنسا. اسبانيا ما نهضروش عليها لقاش هناك يعني العلاقه الدبلوماسيه شويه متوتره، ما ندخلوش في ذاك الجانب. هنا دخلت عليك بالله، دابا الانسان لما كان داير والو، ما كان داير حتى مهراز. وهنايا ما تشوفوا الناس الدول المحترمه ما كيدوش مع الناس ما واخداش. هذوك الناس واش من حقهم يدخلوا للبلاد؟ ماشي من حقهم يشوفوا والديهم، ماشي من حقهم يمشيو يشوفوا ديورهم او العائلات ديالهم او المشاريع ديالهم او ولادهم. حقيقه هذا القرار ليس بصائب. وباش كملتوها جملتوها سعاده الرئيس، درتو الشرط الثاني ومازال ما وافقتوش عليه، قلتو وصافي الانسان الى ضرب الثانيه ومازال ما كملش 4 شهور نشوفوا ونناقشوا على انه ضروري يكون داير الثانيه، وبطبيعه الحال يجي معاه واحد الاختبار سلبي، وفاش يدخل البلاد يدوز اختبار اخر ومعها حجر صحي. واش هاد القرارات في نظركم صائبه في وجه المهاجرين اللي هما بطبيعه الحال يدخلون العملات الصعبه الى البلاد؟ حنا دخلنا ولا ما دخلناش، العملات الصعبه ديما داخله الحمد لله على كل حال، ولكن هاد القرارات التعسفيه قاصحه وصارمه في الوجه ديال المهاجرين المغاربه المقيمين دول الخارج. نزيد نكمل معكم سعاده الرئيس. حقيقه شفنا في التصريح ديالك قلتي على ان كاع الناس كتجلس معاه في الطاوله كلهم واخدين الثالثه، كلهم واخدين الثالثه، كلهم دايرين الثالثه. هادوك اختاروا ياخذوا الثالثه، شغلوا ما جات على اللسان ديالك، ولكن حنا ما محلنا من الاعراب. قلتي باش ان الاقتصاد والسياحه والحياه الاجتماعيه تنتعش لابد من الثالثه. وسعاده الرئيس ما فراسكش ذاك الفيديو اللي وقع في الناظور على ان السلطات المحليه خرجات للشارع ديال الناظور وكتقول المواطنين ديال الناظور لابد عليكم تاخذوا الثالثه. صحاب المشاريع، المقاهي، المطاعم، مشاريع الحره او الزبناء بقاو يدوروا على غفله ولا ما بقاوش الثالثه، سوف تكون هناك عقوبات قانونيه. ما بين قوسين، ما هي العقوبات القانونيه وما محلها من الاعراب؟ وفين كاين هذا القانون هذا؟ واش كاين في الدستور ديال البلاد؟ بطبيعه الحال بغينا نعرفوا. انا خوك ما كيفهم والو، ولكن من حقي نعرف كذلك. لابد تخرج شي تصريح باش انك توضح واش هناك فعلا عقوبات قانونيه بالنسبه للناس اللي ما واخداش الثالثه. بغينا تصريح حقيقه. هذا تعسف بطبيعه الحال. دابا انت كتلوي اليد ديال المواطنين، يعني الانسان اللي ما بغاش يديرها ضروري على انكم تخوفوه وتخلعوه باش انه اما يديرها او لا تاخذوا معاه عقوبات قانونيه او لا ما نرجعوا للحياه الطبيعيه او لا السياحه ما تنتعش كاع نهائيا. مع العلم القطاع السياحي شفتوا مدينه مراكش 100 اوتيل سدات، والناس اللي ساكنه اللي خدامه في الاوتيلات كلها تشردات بطبيعه الحال. وهناك احتجاجات ديال الوكالات ديال الاسفار وكذلك الوكالات السياحيه اللي هي بطبيعه الحال متضرره. وشكون يخدم فيها؟ اولاد الشعب بطبيعه الحال. هنا كنشوفوا على اننا في طريق التهميش والتفقير بالنسبه لهاد المغاربه او خوتنا المواطنين المغاربه. خلاصه القول سعاده الرئيس، يجب رفع القيود بشكل تام، وكذلك الدخول او السفر الى البلاد بدون شرط لجميع الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج. بغيتي دير الشرط ديال ان الاختبار يكون سلبي، نتفق معك سعاده الرئيس، ولكن
ما غاديش ننتظر دخول كم هائل ديال المواطنين المغاربه، لاقاش الاغلبيه ديالهم ليسوا يعني مدقدقين. كاين ناس اللي مدقدقه بصحتها وراحتها، انا كندوي على راسي وكندوي على الناس اللي هما في الشكل ديالي وبحالي حتى انا كذلك. خوتي وخواتات، هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما خصكم ما عليكم غير البارطاج ولي لايك على اوسع نطاق، ذلك فضلا وليس امرا، والمشاركه في القناه كذلك. واللي بغى يرجع للحياه العاديه الطبيعيه لابد قال لك سيدي نوصلوا المنانه الجماعيه او مناعه القطيع. احبكم في الله، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. تبارك الله عليكم، الله يدير شي تاويل ديال الخير.